العافية، وشكرا لحضوركم هي الجلسة أو هي الندوة الحوارية اللي رح نحكي فيها عن موضوع كثير مهم يمكن انتشر بالفترة الأخيرة وأنتم لاحظتوا هذا الشيء. طبعا هذا الموضوع اللي رح نحكي عنه هو موضوع الفتنة، موضوع التحريض ونبذ الكراهية. طبعا رفيقاتي العزيزات، نحن لما بدنا نحكي عن هذا الموضوع يمكن رح يأثر علينا نحن كنساء. طبعا هذا الموضوع نحن حبينا انه نحكي فيه، كون انه بالفترة الأخيرة شفنا يعني بالأوضاع الأخيرة اللي صارت انتشرت الفتنة، انتشر التحريض، خصوصا بين المكونات المكون الكردي أو العربي أو السرياني أو الأرمني أو غيره من المكونات. طبعا نحن في عندنا جهات، يمكن هي الجهات المجهولة اللي عرفت شلون تلعب على هذا الموضوع، طبعا تستغل الوضع اللي صار لحتى تنشر الفتنة. طبعا نحن هاي المواضيع، او نحن يعني من قبل يمكن نحن كشعب الحسكة اذا بدنا نحكي، نحن شعب متعايش. يعني اليوم الكردي والعربي ولا المسيحي نحن دائما نحن جيران مثلا، او نحن والاكراد، لانه نحن شفنا الفتنة اكثر شيء حاولوا انه يزرعوا الفتنة بين الكردي وبين العربي. نحن اليوم كاكراد او كعرب نحن مو بس تجمعنا هي الارض او مو بس تجمعنا هي المنطقة، نحن تجمعنا علاقات اجتماعية. اليوم نحن كعرب او كاكراد نحن مثل ما نقول بالعامية يعني نحن نسايب، نحن اخذين من بعض. فحاولوا يلعبوا على هذا الموضوع لحتى ينشروا الفتنة بين جميع المكونات. طبعا نحن هاي الفتنة يمكن ما قدرت توصل للشيء، او هدول الاشخاص اللي لعبوا على هذا الموضوع ما قدروا يوصلوا للشيء اللي هن بدهم اياه. طبعا ليش؟ لانه في عندنا وعي. بداية نحن من آلاف السنين عايشين مع بعض، بتجمعنا هاي الارض وبتجمعنا العادات والتقاليد والعلاقات المجتمعية اللي نحن ما نصدق الكلام اللي عم يكون موجود. طبعا اذا بدنا نحن نحارب هي العادات او بدنا نحارب هي الافكار الدخيله اللي اجت على مجتمعنا، طبعا هذا الشيء ما راح يكون من قبل شخص واحد او من قبل مؤسسة واحدة، بالعكس هذا الشيء بيتطلب منا نحن نشتغل على نفسنا. طبعا Rêbaza wî jîyanîna kuştin, talankirin û neqebûlkirina fikrê civakeke din, her wiha dixwaze li ser berhem û nirxên civakê bi vî şêwazî serweriya xwe bide meşandin. Ji bo vê Rêber Apo dibêje, ger dewlet xwedayê li ser wê erdê ye yê ku digere be, netewperestî jî dînê ser wê erdê yê wî xwedayî ye. Ji bo vê netewperestî wekî fikrekî kevneşopiya dewletê ye tê nasîn. Ji ber zîhniyeta netewperest ew e ku tenê bi berjewendiyên xwe difikire û berjewendiyên gelên din tune dike. Di heman demê de bi fikirandina şovenîzmê û nijadperestiyê jiyaneke xerab ava dike. Di bin navê ku ji welatê xwe hez dike û welatê xwe diparêze, welatên din û gelên din dixe bin xeteriyê. Ji bo vê zîhniyeta netewperestî, zîhniyeta Bêtirî xwe fikr û em ser fikr û felsefa Rêber Apo me xwe bi rêxistin kiriye, ama ku jin xwe xwe bi rêxistin neke ti carî civak azad nabijî. Ama îro serokê me di orta çar dîwara de manevisto ji 80 rûperî de ava kiriye, nivîsandî bêtirî xwe ser jinê terkîz dike. Li dijî pîvanên mirovahiyê ye û li dijî pîvanên netewa demokratîk e. Diyar dibe ku siyaseta netewperestiyê rê li ber şîdetê, talankirinê, desthilatdariyê vedike û dijî azadiyê ye.